Salam alaikum. On va continuer avec les intégrales. Maintenant la partie 8. Donc l'objectif est de calculer les trois intégrales suivantes. Donc الهدف هو حساب الثلاثة ديال التكاملات. Donc نبدأ بالتكامل. Donc هنايا الفوقانية ماشي هي لا ديريفي ديال التحتانية. Donc هنا on cherche à modifier cette fonction نبدلوها هاد فونكسيون باش تعطيني شي وحدة من دوك les fonctions اللي كنعرفو la primitive ديالهم. Donc 0 et 1. Donc x1 sur exponentielle x نقدروا نديروها exponentielle moins x dx. Donc حنا كنعرفوا بان لا فونكسيون بريميتيف ديال اكسبونسيال هي نفسها. دونك حنا الا درنا اونتر كروشي ودرنا اكسبونسيال موان اكس وجينا ديريفينا هادي نورمالمون لا ديريفي دو u de x. دونك حنا ندير هي دو u باش نمينيميزي الكسبه. دونك هي نورمالمون u بريم في اكسبونسيال u. هادي نورمالمون لا ديريفي ديالها. دونك لا ديريفي ديال هادي اكسبونسيال موان اكس بريم راه هي موان اكس بريم اكسبونسيال موان اكس اللي هي موان اكسبونسيال موان اكس. دونك هنا خاصني واحد الموان. الا زدت موان هنايا وديريفيت هادي اكسبونسيال موان اكس اكسبونسيال موان اكس بريم خدات موان اكسبونسيال موان اكس. دونك هنايا لا فونكسيون بريميتيف غتكون هي هادي. الا ديريفينا اكسبونسيال موان اكس عطينا موان اكسبونسيال موان اكس وهادي هي اكسبونسيال موان اكس. درنا لادابتاسيون. دونك ديما لادابتاسيون الا ديريفينا هادي عطينا موان اكسبونسيال موان اكس وانا عندي اكسبونسيال موان اكس دونك درت موان. دونك من 0 حتى ل 1 on remplace par 1. دونك عطينا موان اكسبونسيال موان 1 موان مع هاد الموان غتولي لنا بلوس اكسبونسيال موان 0 هي 0 اللي غتعطينا اونفان موان اكسبونسيال 0 هي 1. ها هي تبقى هي الاولى وهاد الموان ها هي اكسبونسيال موان 1 هي 1 sur 2. هنا سالينا لا بروميير انتغرال. ندوزو دابا للجي. جي هي الانتغرال دو 0 à 1 ديال اكسبونسيال دو اكس موان اكسبونسيال دو اكس دي اكس. دونك هادي حتى هي راه كنعرفوها لا فونكسيون بريميتيف ديالها نورمالمون راه هي اكسبونسيال دو اكس. ولكن غنديرو لادابتاسيون. الا ديريفينا هادي كيف درنا هنايا اكسبونسيال دو اكس بريم راه هي نورمالمون دو اكس بريم اكسبونسيال دو اكس اللي هي 2 اكسبونسيال دو اكس. دونك هنايا زايده واحد 2. دونك هنا ندير 1 sur 2. دونك الا ديريفيتي هادي غتعطيك 2 اكسبونسيال دو اكس. 2 غتمشي مع 2 غتعطينا هادي. دونك موان. ندوز دابا الاخرى. لا فونكسيون بريميتيف ديال اكسبونسيال دو اكس هي elle-même et on remplace par 1 اللي هي 1 sur 2 exponentielle 2 moins e à la puissance 1 هي e moins دابا غنرمبلاسيو ب 0 1 sur 2 exponentielle 2 fois 0 هي 0 moins exponentielle 0 اللي غتعطينا enfin. دونك هادي e carré sur 2 moins e moins exponentielle 0 هي 1 غتبقى لي 1 sur 2 وموان مع هاد موان غتعطينا بلوس اكسبونسيال 0 هي 1 في الاخر غتعطينا اكسبونسيال e à la puissance 2 moins sur 2 moins e وهنا 1 إلا نقصنا منها 1 sur 2 غتعطينا 1 sur 2. نورمالمون راه سالينا الانتغرال. ولكن نقدروا مثلا نوحدوا المقامات باش نزيدو نسامبليفيو أكثر. سي با لا بين سي ديجا الريزولتا راه هي هادي. ودابا غندوزو لكا. كا هي الانتغرال موان 1 ديال لا فالور ابسولي دو اكسبونسيال دو اكس موان 1 دي اكس. لو بروبليم هنايا هو البروبليم ديال لا فالور ابسولي. ما نقدروش ما كنعرفوش في لا ريغل شي فونكسيون بريميتيف ديال شي فونكسيون فيها لا فالور ابسولي. هادشي علاش اول حاجه غنقلبو نديرو هي نتفكو من لا فالور ابسولي. باش نتفكو من هاد لا فالور ابسولي خصنا نعرفو هاد اكسبونسيال دو اكس موان 1 الاشاره ديالها لو سين ديالها. هادشي علاش غنمشي نقلب فاش كتنعدم بعدا وندير لها طابلو دو سين. اكسبونسيال دو اكس موان 1 تيغال 0 كتعطينا اكسبونسيال دو اكس تيغال 1. باش نحيدو ليكسبونسيال ندخلو لالان باش تبقى لي هنا اكس وهنا الان دو 1 هي 0. دونك كتانيولا في 0. نقدرو نديرو دابا طابلو دو سين ديالها جدول الاشاره ديالها. ها اكس اكسبونسيال دو اكس موان 1 موان لانفيني بلوس لانفيني كتانيولا في 0 كتنعاد في 0. ها هي اللي خرجت لينا. هنايا نقدروا نقولوا الا كانت اكس كبر من 0 راه اكسبونسيال دو اكس كبر من 1 راه اكسبونسيال دو اكس موان 1 كبر من 0. دونك الا كانت كبر من 0 هنا راه بلوس
on a moins. Sinon, ناخذ شي عدد ونرمبلاسيو به. Par exemple, ناخذ 1. 1 فين كاين؟ إلا رومبلاسينا ب 1 إكسبونسيان 1 هي أو ناقص 1. أو موان 1 أو راهي تقريبا 2,7 نقص منها 1 راهي 1,7 بوزيتيف. دوك هنا بوزيتيف. دوك هنايا من موان انفيني حتى لزيرو راه نيجاتيف ومن زيرو حتى بلس انفيني راه بوزيتيف. دوك هادشي هنا لانتيغرال كان عندي هنايا من زيرو حتى لشي بلاصه ولا من كان عندي مثلا لي بوغن كاينين هنايا راه نجي نخلطو ديريكت ونحيدو لا فالور ابسولو. وإلا كانوا لي بوغن هنايا بين هنا وهنا راه الا بغيت تحيد لا فالور ابسولو خصك دير لهذا موان ديال هذا. هادشي خلاص كنعرفو من طرون كومون. ولكن هنا عندي لي بوغن واحد الطرف كاين هنا موان 1 كاين هنا و 1 كاين هنا. دونك هنايا واحد الجهه نيجاتيف وواحد الجهه بوزيتيف. هادشي علاش غنيتيليزيو لا ريلاسيون دو شارل. غنفرقو من موان 1 حتى لزيرو ديال لا فالور ابسولو ديال اكسبونسيون دو اكس موان 1 تي اكس بلس لانتيغرال من زيرو حتى ل 1 ديال لا فالور ابسولو دو اكسبونسيون دو اكس موان 1 دي اكس. نقدر دابا عرفت بين موان 1 و 0 بين موان 1 و 0 نيجاتيف. دونك الا بغيت نحيد لا فالور ابسولو خصني ندير لهذا الناقص ديالو. عرفتنا لانتيغرال من 0 حتى ل 1 الناقص ديال هذا هو موان اكسبونسيون دو اكس بلس 1 دي اكس بلس لانتيغرال هنا قلنا من موان 1 حتى ل 0. دابا من 0 حتى ل 1 من 0 حتى ل 1 هادشي بوزيتيف. دونك نجي نخلطو نحيدو لا فالور ابسولو. دونك اكسبونسيون دو اكس موان 1 دي اكس تيغال. دابا نقدر نلقى لا فونكسيون بريميتيف. لا فونكسيون بريميتيف ديال اكسبونسيون دو اكس هي نفسها. دونك عطينا موان اكسبونسيون دو اكس بلس لا فونكسيون بريميتيف دو 1 هي اكس. دونك دو موان 1 حتى ل 0 بلس هنا لي بورن لا ميم شوز لا فونكسيون بريميتيف هي نفسها وهنا لا فونكسيون بريميتيف دو 1 هي اكس من 0 حتى ل 1. في الاول نرومبلاسيو ب 0 عطينا موان اكسبونسيون دو 0 بلس 0 موان نرومبلاسيو ب موان 1 موان اكسبونسيون موان 1 هنا موان 1 يعني موان 1 بلس دابا غنرومبلاسيو ب 1 في الاخرى عطينا او على بيسونس 1 هي او موان 1 موان دابا غنرومبلاسي ب 0 عطينا اكسبونسيون دو 0 موان 0 اللي غتعطينا اكسبونسيون 0 هي 1 غتبقى لنا هنا موان 1 ها هي وهنا موان مع موان هي بلس اكسبونسيون موان 1 هنا موان مع موان هي بلس 1 بلس او موان 1 اكسبونسيون 0 هي 1 دونك موان 1 تيغال اش اللي تسامبليفيا هذا مع هذا وغتبقى لنا اكسبونسيون موان 1 هي 1 سور او حيت هي 1 سور ا لا بيسونس 1 هي 1 سور او بلس او وهنا موان 1 هي موان 2 وهنا غنكونو سالينا لو تروازيام انتيغرال. باش ندوزو دابا لا بارتي 9 اللي غنكالكولو فيها كلكو دوطخ انتيغرال.